اه مرحبا، ما لدي وقتك ورانا هنا. انت تحب تتكلم درك، تحب تتكلم من بعد، راك حر. الاخر سير فاش راهو يحكي، زعما انا ما فهمته. قل لي قبل، كيذا ماهغ؟ ايه، انا كماها غير. كيذا ماهر تسوال التماشق؟ سوالقت هي. آه يا ورد، فهمت التشاويث؟ تشاوث نفهم شوي شوي. اي صح، وايام دي اكس قصير. تفضل. يزيد فضلك، ايتفهم هذا الدرس الساوي غير كذا ايدك. روح برك، راني نفهمك، روح برك. اي طريبي، صافي. الناس اللي يقولوا انه التارقية والشاوية والقبيلية ما هيش نفس اللغة، وانه ما يفهموش بعضاهم، وانه التوارق حاجة اخرى خلاص، ما يشبهوش خاوتهم في الشمال وغيرها، صحيح الكلام هذا ولا كذب؟ لا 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 لا، ما كاش منها. خاطر شوف، اول حاجه تهضروا باللغة نتاع التيفيناغ، التوارق يهضروا باللغة نتاع التيفيناغ ويكتبوا بها ثاني. هذاك باش الشاوي والقبايلي والاخر نفهموهم عادي، خاطر راهم يهضروا كيما نحنا، اللغة نتاعنا، ولاد عمنا مستعرفين بها. يعني يلدا كيني غوال يتفهم هذا. ان شاء الله راني نفهمك زين كاع يا حسن. يعني ما شتا يعني يا نوال سن ووال سموس ووال هنتفهم. انتم يا اخي الخبز تقولوا له اغروما هكا، اغروم. أغروم. واحد اغروم. أغروم. ايه. أي. حتى نحن نقولوا اغروم ولا ارغيف، كيف كيف. صح، حبيت نسقسيك، يعني كي نقول لك الكلمات هذه وقول لي وش ما فهمتش. كي نقول لك تينيري، نقول لك قطف، نقول لك اويد، نقول لك هافوكث، نقول لك هافوكث. افكيد. ايه، افكيد، voilà. نقول لك اغي، نقول لك المت، نقول لك هذه الامور تفهمهم؟ نفهمهم. امان. امان، ايه. والاخر والراجل السبع.